واخيرا دابا وصلت لبروكسيل. قبيلة وانا غادي غادي غير بشويه. انا وصلت عند الميكانيك هنايا، نشوف واش كاين شي بلاصة داخل. غندخل direct ولا غنستنى برا؟ تتكون هنا بلاصة برا، الا بغيتي تبلاصي هنا تستنى، موجودة بلاصه. وهاد الكراج هذا كيدير كلشي، يعني واخا réparation، كيدير réparation ديال الموتور، يعني اي طوموبيل كتجي هنايا، طوموبيل كبيرة صغيره، يعني اي واحد بغى يجي هنايا كيكون هنا اتساع مزيان. وفي الشارع على برا كيكون اتساع الا بغيتي تستنى. دابا جيت هنا عند واحد électricien كيكون هنا برا في الشارع. الكراج هو هذا، الا بغيتي تشريو مثلا الحوايج ديال الطوموبيل كيتباعوا هنا. الا بغيتو électricien غير تبلاصي، اي بلاصة تبلاصي هنا غتلقى électricien غيجي عندك، كيخدم مع هذاك مول الكراج ديال الميكانيكا هو هنايا. ومرحبا بكم هنا في هذا الكراج جا هنا في بروكسل. السلام عليكم الاصدقاء، كي دايرين؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم اليوم واحد الفيديو صغير بغيت نديرو دابا، وبغيت نمشي للكراج اليوم. عندي واحد المشكل في السياره، ما كتمشاش بزاف، يعني كتمشي غير 50، بحال اللي ما فيهاش l'essence، ولكن فيها l'essence. ما نعرف واش يعني الفلتر ديال l'essence يعني مبلوكي ولا ما عرفتش. بغيت دابا نمشي لبروكسيل، من هنا حتى لبروكسيل شي ساعة ديال الطريق تقريبا، وغنمشي غير بشوية حيت ما كتكسيريش بزاف، كتمشي غير 50 بزاف، كتوصل عند 60 والحد ديالها هو هذاك. وكاين واحد المعاود ديال اللي ديالو ما كتبلعش، وقلت له حتى هي غنصوبها. نمشي نليفري هادو في ال shopping، وبقات لي السلعة، باقي عندي السلعة ما ساليتش، ولكن غنخليها نرجعها حيت ما نقدرش نخدم بها هيدا، وخفت يمكن غيوقع ليها شي مشكل في الموتور ولا شي حاجة. وديك الساعة غنصور لكم الاصدقاء من بروكسيل. غنمشي حتى لبروكسيل باش نصاوب تما السيارة ديالي، وتما فين كنصاوب الصراحة كاين واحد الكراج تما كبير، عنده اتساع ديال السيارات الكبار، وعنده parking يعني فين غتباركي، وعليها كنمشي حتى لتما بروكسيل حسن، ونصور لكم من تما عاود. الا بغى شي واحد يمشي تما لبروكسيل يصاوب السيارة، الناس اللي ساكنين في بروكسيل، ونصور لكم يعني الموقع فين هو. ودابا غندخلو هادو هنا لل shopping، كاين هنا شي 3 ديال الحوانت. واليوم الاصدقاء اش غنقول لكم، كاين واحد الصاد بحال شهر 8، اليوم غتوصل حتى 26 درجة الحرارة. دابا يلاه 11:30، ولكن كاين واحد الشمس واحد الحرارة بحال شهر 8 نيشان. هذه هي السلعة اللي غندخلها دابا هنا لل shopping، وهادو راه غنرجعهم لل dépôt حيت ما نقدرش نخدم هيدا، وختار غدا عاود وغنجيبهم. دابا بقى ليا جوج ديال الحوانت. هاد الباكية هادي كنت نسيتها، كانت عندها 5 وديت ليها غير 4 وصافي، ديالو على يدي وصافي. هايداك هايداك، double double. هاد الكاميوات غير الا كيتبعوني، كندير ليهم ال signal 4 باش يدوبلو، ما بغاش يدوبلو. وصلت بروكسيل دابا، من هنا الفوق كتحسب بروكسيل تقريبا. وصلت عند الكراج ديال الميكانيك. كما كتشوفوا بروكسيل ديما عامر. وصلت عند داك الميكانيك، ها هو على اليسار، ولكن خصني ندور ضروري، خصني ندور من الفوق، غنجيب الدورة من الفوق ونرجع عاود. انا وصلت عند الميكانيك هنايا، نشوف واش كاين شي بلاصة داخل، غندخل direct ولا غنستنى برا. كتكون هنا بلاصة برا، الا بغيتي تبلاصي هنا تستنى، موجودة بلاصة. شوف واش غندخل direct ولا غنستنى. انا غندخلها direct. دابا غنمشي نجيب les pièces من هنا. كاين هذاك الحانوت كتبيع les pièces، ها هي هادي. قال لي اش نجيب نبدلو له بعدا الفيتراوات والزيت هي الاول، ونشوف واش المشكل غيتحيد بعدا. دابا جيت هنايا غندير الفيتراوات والزيت. السلام عليكم. شنو جبت بعد؟ نبدل ليها الزيت وكيشوف ليها في l'ordinateur دابا واش فيها شي مشكل. بدل ليها فيتراوات كاملين والزيت، وديك الساعة وغنشوف. الفلتر ديال الشنقمه قال لي مغلوق، قال لي خصك دير له الحل ديالها دابا، دير له واحد produit وغنبقى نمشي بها حتى يتحيد اوتوماتيك. ما عمرني سمعت عليها الفلتر ديال الشنقمه، قال لي كيكون هنا لتحت. وقال لي المشكل الحل ديالو هو دير له واحد produit ونبقى نتمشى بها حتى يتسرح داك الفلترو. هاد الكراج كيكون كبير تبارك الله، يعني صعيب تلقى الكراج كبير هنا في بروكسيل باش تمشي عنده. كاينين هنا الكراجات ولكن الصغارين بزاف، ملي غتمشي عنده يعني ما تلقاش ال parking. هذا الا جيت مثلا لقيتي هنا الناس غادي تبلاصي هنايا وتستنى، وعنده الكراج كبير هنا داخل، كيجيو عنده الناس بزاف. هاد الكراج هذا كيدير كلشي، يعني واخا réparation، كيدير réparation ديال الموتور، يعني اي طوموبيل كتجي هنايا، طوموبيل كبيرة صغيره، يعني اي واحد بغى يجي هنايا كيكون هنا اتساع مزيان، وفي الشارع على برا كيكون اتساع. الا بغيتي تستنى غتستنى برا حتى تدخل هنايا. وهذاك ال produit اللي خصني ندير دابا، خاصني ندير هذا ال produit ديال هذاك فلتر ديال الشكمه باش يتسرح. قال لي دير له هذا، وانا نسيي هذا، نشوف غندير له هذا، وديك الساعة غنشوف واش غيتحل المشكل. حتى هذا الفلتر هذا بدلتو، هذا شوف كي داير الموسخ حتى هذا. هاد الفلتر ديال المازوت لقاه موسخ بزاف كما كتشوفوا، حتى هذا واقيلا كيدير السبب وما كتمشيش بالسرعة السيارة. صافي درنا ليها الزيت ديالها كلشي، دابا غيديماري. دابا جيت هنا عند واحد électricien كيكون هنا برا في الشارع. الكراج هو هذا، الا بغيتي تشريو مثلا الحوايج ديال الطوموبيل كيتباعوا هنا. الا بغيتو électricien غير تبلاصي اي بلاصة تبلاصي هنا غتلقى électricien غيجي عندك، كيخدم مع هذاك مول الكراج ديال الميكانيكا هو هنايا. ومرحبا بكم هنا في هذا الكراج، جا هنا في بروكسل. صافي اصدقاء، واخيرا صوبت السيارة ديالي، ودابا غنسيها مع الطريق، دابا غنشوفها مع الطريق. كما قلت لكم الا بغى شي واحد يجي هنا للكراج مرحبا به، كيكون عنده اتساع وكيكون تما كلشي، يعني les pièces كلشي موجود تما، غير اجي للكراج وصافي. نسيا السيارة نشوف مع الطريق واش مزيانه ولا ماشي مزيان، وتقول واش هي هذه داك السيارة ولا ماشي هي هذيك. دابا كطير، درت لي هذاك الفلتروات وداك الزيت، درت ليها ال vidange، ودرت لي هذاك produit ديال في الشكمه باش يعني غيتسرح داك الشيء، وبقات كطير سبحان الله العظيم. هذاك المعلم عنده الخبرة مزيان، غير شافها قال لي خصك دير ليها واحد produit في بوسيتو ديال المازوت باش يتسرح داك الفلتر ديال الشكمه.